السلام عليكم. اليوم حبيت اسولف لكم على عمليات زراعة العدسه. الحمد لله، عمليات زراعة العدسة او الماء الابيض، هاي عمليات شائعة جدا وتجرى في كل الاماكن، يعني كل المستشفيات، سواء المستشفيات اللي هاي المحافظة وباقي المحافظات. عمليات ساد العين جدا شائعة وكثير من الاطباء يعملوها. الحمد لله، نتائجها تعتبر نتائج نسب نجاح جدا عاليه. الحمد لله، احنا نتميز بفد اشياء حبيت اسولف لكم اياها. هاي الاشياء اللي حبيت اسولفها انه العملية تجرى تحت تخدير القطرات فقط، والاجهزة اللي نستخدمها بالحقيقة هي اجهزة حديثه جدا، اللي هي جهاز ال Gold Centurion، اللي هو هذا يعتبر الرقم واحد او الاحدث عالميا والاكفأ عالميا، حتى يحافظ على صحة عين المريض ويعطي مرونة للجراح بالعمل اثناء العملية. كذلك نوع العدسات اللي نستخدمها هي ال Alcon IQ. اذا تسمحي لي حجية، العدسة مع كارت العدسه. هاي العدسة اللي نستخدمها بالحقيقة هي تعتبر عدسة جدا متميزه، كفاءتها عالية جدا، صفاء النظر مالتها، كذلك دقه الالوان اللي تعطيها بعد العملية جدا عاليه، وتحافظ على شفافيتها طول ما المريض الله منطيه صحة وعافيه، وعلى طول على حياته، كل حياته يقضيها بها. نتمنى لكم الصحة والسلامة الدائمة. عندك العافية حجية إن شاء الله. وما حسيتي بالعملية؟ هسه كتبنا لك علاجات إن شاء الله. وما حسيتي بالعملية؟ عمليتك شنو كانت، أبر لو تخدير عام لو شنو؟ فقط قطرات. الحمد لله، صحة وسلامة. هذول كوادرنا الأبطال. إن شاء الله باكر بال4 العصر أشوفك. حجية، شلونك ماما؟ إن شاء الله هسه شوي بس يلحق سراج، إن شاء الله باكر بال4 العصر. بعد من حق سراج نسوي اياها بنج موضع العين، بس قطرات البنج مالتك. ها حجي عين، تفضلي. بلي، باكر العصر نشوفكم ان شاء الله. هسه ما تاخرون، بلي، بس قطرات ما.